بسم الله الرحمن الرحيم. احنا في الفيديو اللي فاتوا شرحنا فيه يعني ايه البفر ميكانيك، البفر الفلويد اللي هو السائل اللي موجود ما بين الميكانيكال سيل في الدبل. قسمناهم لنوعين: نوع مضغوط يعني ضغطه اعلى من البروسيس، ضغطه اعلى من الضغط اللي واصل الميكانيكال سيل من ظهر الامبيلر، بمعنى انه لو حصل تسريب في الميكانيكال سيل اللي ورا الامبيلر على طول، السائل ده هو اللي هيهرب يخش ورا الامبيلر، وهو ده اللي هينقص عندي من المصدر، فاضطر ازوده. ولو زودته زياده ولقيته انه بينقص، يبقى عرفنا ان الميكانيكال سيل اللي ورا الامبيلر ده بيسرب. طيب، والنوع التاني كان ضغطه اقل من ضغط اللي جاي للميكانيكال سيل الاولاني من ورا الامبيلر، وده معناه ان الميكانيكال سيل اللي ورا الامبيلر لو سرب، يبقى عندي السائل اللي من جوه المضخل هو اللي هيدخل على سائل التبريد اللي ما بين الاتنين ميكانيكال سيل. وفي الحاله دي عندي، لو انا بعرف الكميه اللي خارجه فالاقيها بتزيد، الكميه اللي طالعه لي بتزيد، مش الكميه اللي مدخلها اللي بتزيد. فالكميه اللي خارجه هي اللي بتزيد. الله، طب ما الكميه اللي خارجه بتزيد دي معناها ايه؟ معناها ان الميكانيكال سيل اللي ورا الامبيلر سرب، ولانه ضغط السائل اللي ورا الامبيلر اعلى فهو اللي جالي. طيب، طب الموضوع ده يخليني محتاج حاجتين: محتاج دايما مصدر اجيب منه السائل اللي هحطه في الحالتين، سواء مضغوط او غير مضغوط. في حاله الدبل عايز عندي مصدر يدخل سائل تبريد، ومصدر ارجع عليه سائل التبريد اللي ممكن يكون مختلط احيانا بالسائل اللي هرب من الميكانيكال سيل. طب ايه الموضوع ده؟ تعالوا نشوف حاجه. في الميكانيكال سيل اللي انا هعمله تبريد بسائل، لازم يبقى عندي مصدر خارجي ادخل منه الفلويد، سواء البارير او البفر اللي هو سائل التبريد الكولينج. طب لازم ادخل ولازم اخرج. طب ما انا دلوقتي محتاج مصدر متجدد، طب ما انا في مكان ما يسمحليش بكده، فاعمل ايه؟ فاقوم اعمل ايه؟ اعمل تانك. اعمل تانك جنب الترومبه دي، جنب المضخه دي تانك. التانك ده فيه السائل سواء البارير او البفر، وبسحب منه عن طريق البامبنج رينج اللي جوه الميكانيكال سيل، وارجع عليه تاني. يبقى بسحب منه وارجع عليه، وبكده اقدر اراقب الميكانيكال سيل الداخلي يسرب. لو السائل جوه التانك ده قل، يبقى الميكانيكال سيل الداخلي سرب. طب لو في حاله انه يكون عندي الميكانيكال سيل ده امبريشرايزد، طب لو لا بريشرايزد، طب لو في حاله امبريشرايزد، لو لقيت السائل جوه التانك ده بيزيد، يبقى معنى كده الميكانيكال سيل برضو ده سرب، لان ضغط التشغيل اعلى من ضغط التبريد، فهيجي لي على التانك. طب ايه بنسميه ايه بقى ده؟ التانك ده اللي عندي ده اللي بره ده اللي بيحتوي البارير او البفر، بسميه سبلاي تانك سيل بوت. فدايما هنلاقي اللفظ ده نحفظه: سيل بوت. السيل يعني هو السائل اللي موجود، السيل فلويد اللي هو ده السائل اللي ما بين الاتنين ميكانيكال سيل. السيل بوت يعني الخزان بتاع السائل ده اسمه سيل بوت. ايه السيل بوت دي؟ الناس اللي شافتها هتعرف شكلها على طول. هي بتبقى اسطوانه كده موجوده جنب الميكانيكال سيل دايما، وفي خطوط داخله وطالعه عليها. ايه بقى الخطوط دي؟ تعال نشوف من اول فوق كده خالص. في بلف فوق خالص. ايه البلف ده؟ ده فينت، بلف لتهريب الضغط وقت ما انا عايز. تحت البلف ده هتلاحظ في دراع صغير طالع كده. ايه ده؟ ده غالبا بيبقى اورفيس. ليه اورفيس؟ علشان انا ببقى محتاج السيل بوت دي يبقى فيها كميه ضغط بقيمه معينه، وهرب كميه من اللي هيبقى جواها بقيمه معينه، فبحط اورفيس عشان يتحكموا كانه بلف تحكم. بعديها بي جي. ايه البي جي؟ البي جي ده اللي هو بريشر جيج. انا وانا معدي جنب المضخه، لو انا ظابط الضغط جوه السيل بوت على رقم معين، لازم وانا معدي ابص بعيني اشوف الضغط ده زاد ولا قل. كل حاجه وليها معنى. زاد يبقى التسريب عندي في تسريب، في حاجه ضغطت السيل بوت، او قل في حاجه خدت منه الضغط. بعد كده البي تي. يعني ايه بي تي؟ بريشر ترانسميتر. الراجل اللي قاعد في الكنترول على الشاشه، بدل ما كل شويه يطلع، لا بيبقى في قدامه اشاره تيجي له كمان. يعني انا بشوف حاجه لوكال، في حاجه في الموقع بشوفها بعيني، وفي حاجه بشوفها على الشاشه اللي هو بريشر ترانسميتر. ننزل كمان شويه نلاقي ال تي. ايه ال تي ده؟ ال تي ده عباره عن ليفل ترانسميتر. انا حاطط كميه سائل معينه جوه السيل بوت دي، الراجل في الكنترول بيروح له على الشاشه اشاره هاي ولو. يعني ايه هاي ولو؟ يعني السائل ده عالي قوي، لا بالعداد الاولاني ارى لفوق، او اللي تحت السائل ده قل قوي، عشان يقدر يعرف هو ايه ده، هو السائل جوه السيل بوت ده بيزيد ولا بيقل. ده جوه الكنترول. نيجي نبص على السايد جلاس اللي شرح لها قبل كده اهي، اللي انا بعيني برضو اقدر اشوف الليفل جوه قد ايه.
كل ده ليه؟ عشان اقدر اعرف الميكانيكال سيل بتاعي يسرب ولا ما بيسربش، هل هو مستقر ولا مش مستقر. طيب ان واوت، ان واوت ده السائل التبريد بتاعي اللي انا مخزنه جوه السيل بوت ده، بيروح اوت يعني راح للميكانيكال سيل، وان يعني راجع من الميكانيكال سيل. ايه اللي بيوديه ويجيبه؟ قلنا البامبنج رينج اللي احنا شرحناه. نلاقي تحت الدرين لما احب افضي السيل بوت ده كله وانضفه واغسله، بفضي الكلام ده، يبقى عندي فيه فينت ودرين وبريشر جيج وبريشر ترانسميتر الاثنين، واحد عشان اشوف في الموقع، واحد علشان ينقل على الكنترول، ليفل ترانسميتر علشان يقرا المستوى السائل جوه السيل بوت ويبلغ الراجل قاعد على الشاشه، وفي كمان سايد جلاس اشوفها بعيني، وبعدين خط رايح وخط جاي. ايه ده بس كده؟ لا، احيانا بيبقى عندي كمان سيل بوت اهو بنفس اللي احنا قلناه بالظبط، بس في حاجه جوه صفرة. ايه الاصفر ده؟ الاصفر اللي جوه ده لو انا السائل ده بيسخن فانا عايز ابرده كمان، فاقوم احط جوه سربنتينه، آه علشان اللي هو كولر، اسحب الحراره كمان، فبلاقي الكولر ده قاعد جوه السائل بتاع السيل بوت. طب وبعدين وداخل له خط ميه داخل وميه خارج، يبقى انا كمان ببرد. يبقى السائل اللي هيجي من الميكانيكال سيل قبل ما يرجع له تاني، لا انا هبرده كمان، لكن نفس المكونات هي. احيانا نسمي الليفل ترانسميتر بنسميه ليفل سويتش، واحيانا البريشر ترانسميتر نسميه بريشر سويتش، يعني بيدي اشاره على الشاشه جوه، لكن هي نفس المكونات. نفس المكونات. آه نقول ايه تاني؟ بس يعني ده الشيء الرئيسي، المكون الرئيسي اللي هنستخدمه في كتير في كل البلانز اللي جايه، اللي هي بتاعه الدبل ميكانيكال سيل. نكملها ان شاء الله في الفيديوهات اللي جايه.